Hello everyone. النهارده ان شاء الله هنكمل مع بعض في سلسلة Watch and Learn، وهناخد الفرق ما بين Job, Work, Career and Profession. هناخدهم بالأمثلة وهتعرف كل المعلومات اللي بتخص الأربع كلمات دول. بس في البداية حابة أفكركم لو لسه ما اشتركتوش في القناة متنساش تضغط على سبسكرايب أو اشتراك في القناة، وكمان تفعل الجرس علشان توصلك كل فيديوهاتنا. نبدأ مع بعض. أول كلمة عندي كلمة job. ناخد الأمثلة وبعدين نعرف هي إيه بالظبط. I have got a job as a teacher. I have got a job as a teacher. I'm looking for a part-time job. I'm looking for a part-time job. أول مثال I have got a job as a teacher. أنا بشتغل أو وظيفتي مدرس. I'm looking for ببحث عن وظيفة بدوام مؤقت اللي هي part-time، يعني 4-5 ساعات في اليوم مش أكتر من كده. هتلاحظ ان كلمة job في المثالين اترجمت بكلمة واحدة او بمعنى واحد بس اللي هي وظيفة وبس، لان ملهاش اي معاني تانية، لان بقية الكلمات اللي هناخدها سواء كانت work او career او كلمة profession ممكن تحمل اكثر من معنى، انما كلمة job وظيفة فقط. تاني معلومة ان دايما كلمة job بتمشي مع الموظفين. يعني ايه الموظفين؟ يعني بيكون بيشتغل لصالح شركة او مؤسسة، ما هياش شغل مثلا في البيت او شغل هو شغال من نفسه زي حد فتح مشروع مثلا، لا دي بتبقى تابعة لشركة او مؤسسة كبيرة. تالت حاجة ان كلمة job عادي جدا ممكن نجمعها تبقى jobs بمعنى وظائف، لان هي برضو في اللغة العربية وظيفة وظائف ممكن تتجمع، وكمان بتاخد اداة نكرة زي اول مثال عندي a job. a دي اداة النكرة بتاعتي. طيب بالنسبة للمثال ده I have applied for several jobs without success. أنا تقدمت لوظائف عديدة ولكن بدون جدوى أو بدون ما انجح في أي واحدة فيهم. للأسف هنا عندي كلمة jobs جاية جمع وأخدت حرف الإس، يبقى يا إما هتيجي مفرد بحرف أو أداة النكرة، يا إما تيجي جمع وتضيف لها حرف الإس. دي أسهل واحدة فيهم. طيب بالنسبة للwork اللي ممكن تكون عاملة مشاكل كتير للناس، بص بقى كلمة work علشان تسهل على نفسك ترجمها بمعنى حاجة واحدة بس اللي هي الشغل. يعني اقول لك مثلا لو مراتك بتكلمك وانت في الشغل فبتسألك انت فين، هتقولها ايه؟ انا في الشغل، مش بتقولها انا في الوظيفة. طبعا ما فيش حد خالص بيسمع الكلام ده، انا في الشغل. طيب انت بتعملي ايه في البيت؟ تقولك انا عندي شغل كتير في البيت. فبالتالي كلمة work ممكن تكون شغل تبع مؤسسة تبع شركة، ممكن يكون شغل في البيت، ممكن يكون شغل خاص بيك انت. المهم ان انت دايما تترجمها بمعنى الشغل. زي اول مثال I go to work at 7 o'clock. I go to work at 7 o'clock. I have a lot of work today. I have a lot of work today. أول مثال أنا بروح الشغل أو بذهب إلى العمل الساعة 7. تاني واحد I have a lot of work today. أنا عندي شغل كتير النهاردة. ممكن تكون واحدة ست بيت مش بتشتغل أصلا برا، بس بتتكلم عن شغل البيت فبتقول I have a lot of work today. أوكي، يبقى كلمة work عندي الشغل أو العمل ده باللغة العربية الفصحى. تاني معلومة ان هي كلمة لا تعد، يعني مش زي جوب خالص. طول ما هي اسم لا يعد بالتالي ولا ينفع تبقى works بحرف الاس اللي هو الجمع، ولا ينفع كمان نحط لها اداة نكرة اللي هي زي a job ما ينفعش اقول a work، غلط تماما. طب بالنسبة للمثال دوتي ايه رأيك فيه؟ لو قلت لك مثلا the works of نجيب محفوظ are amazing. the works of نجيب محفوظ are amazing. المثال ده مفيهوش اي خطأ. طيب ايه تفسيرك لحرف الاس اللي في كلمة work؟ انت لسه حالا بتقولي ان هي ما ينفعش تتجمع، بس انا بقولك المثال ده صح. هنا كلمة works مش معناها الشغل بتاع نجيب محفوظ يكون رائع او مدهش، لا، هنا كلمة works اترجمت بمعنى مختلف تماما اللي هي اعمال ادبية. الاعمال الادبية اللي هي الكتب او المؤلفات او اي حاجة شخص ادبي بيكون عاملها. يبقى لو اترجمت بمعنى اعمال ادبيه ينفع ساعتها ان احنا نضيف حرف الاس، مفيش اي مشاكل. طيب بالنسبه للكارير تعال نشوف لها الامثله بتاعتها ونشوف نعرف نترجمها ازاي بالظبط. Mona started her career 5 years ago. Mona started her career 5 years ago. I have a career on YouTube. YouTube دي مش شركه ولا مؤسسه انا بروح اخد منها مرتب خالص، يعني دي ملهاش علاقه بكلمه job. رقم 3 choosing a career can be a very difficult decision. اختيار الكارير بتاعك ده ممكن يكون اختيار صعب جدا او قرار صعب جدا. اول مثال بقولك منى بدأت في الكارير بتاعها من 5 سنين. ممكن يكون الكارير بتاع منى ده مهنة التدريس مثلا، ممكن يكون مهنة الطب، ممكن يكون شغلها على اليوتيوب زي المثال رقم 2 انا عندي كارير على اليوتيوب.
يبقى هنا كلمة career ممكن أترجمها بمعنى الحياة العملية، العمل اللي أنا بقوم بيه في حياتي، إيه الحاجة اللي أنا بعملها. ده هياش وظيفة تبع مؤسسة باخد لها مرتب، ما هواش شغل في البيت، لا دي المسيرة المهنية بتاعتي. كمان في تعبير دارج جدا وبنسمعه يعني من ناس كتير خالص، اللي هي كلمة career shift. career shift ان انا بحول مسار الكارير بتاعي. انا ممكن اكون اتخرجت من كلية الهندسة ومهندس شاطر جدا وبامتياز كمان، بس مش حابب اشتغل في الكارير بتاع الهندسة، فانا بعمل كارير شيفت، بشتغل في حاجة تانية مختلفة خالص. ممكن افتح مشروع، ممكن كمان اشتغل على يوتيوب زي ما بيحصل مع ناس كتير جدا. يبقى اتفقنا ان كلمة job وهي وظيفة، كلمة work شغل او العمل، كلمة career الحياة المهنية بتاعتك او المسيرة المهنية بتاعتك اللي انت ممكن تغيرها في اي وقت. اخر كلمة معايا وهي كلمة profession. نشوف الامثلة بتاعتها. teaching is a profession job. A lawyer is an example of a profession. lawyer اللي هو المحامي is an example of a profession. هنا كلمة profession بمعنى المهنة، الشغلانة نفسها، ودي لازم شرط اساسي ان هي بتكون محتاجة مؤهلات وشهادات وتدريب معين. يعني لو قلت لك مثلا المسمى بتاع المهنة بتاعتك، ايه البروفيشن اللي انت بتشتغلها، تقولي طبيب، معلم، محامي، مهندس، دي المهنة نفسها. طب بالنسبة للكارير بتاعك، تقولي الكارير بتاعي اللي هو الطب او التدريس او المحاماة او الهندسة. يبقى انا كده عرفت الفرق ما بين المسميين. كلمة كارير اللي هي الحياة المهنية، الشغل نفسه اللي هو التدريس او التعليم او الهندسة او الطب. انما كلمة بروفيشن المهنة او المسمى المهني ليك، اللي هي طبيب او مدرس او محامي او غيره. اوكي، اتمنى تكون بس وصلت المعلومة الفرق ما بين كلمة job, career, work and profession. Thank you for now. مستنية منكم طبعا كل التعليقات وكل الأسئلة. Leave a comment and see you next lesson. Bye.